مبطي عن الشعر قلت عاود الحونة واقطع مفازاتها اللي كنت خابرها اترهل بشقيقة بالصدر مدفونة من عام الأول وانا بالصبر ساترها ما هو بذنب الفقير الحس بديونه ما حس ببراجها ولا عمايرها لو كل الأنفس بضيق الوقت مشحونه بناس تلقى من يدري خواطره وبهناس في قبضة الأحزان مرهونه أحيان كسراتها سبت تبايرها لا تقتل البوح يا شعري ولا تخونا بعض المواضيع تكفى لا تفسرها سولف عن اللي لها شعري ومضمونه اللي يطبع حبها في قلب شاعرها عمهوجة مرها الصبح ونسالونه والليل علق عبات في ضفايرها لعيونها شره ما هي بمامونه يمكن تودي عباد الله مقابرها مبطي غلاها وانا كاني هواصونها احس في جمرها ولزم خاطرها تشبه لوضحان قليلة صنف مزيونه حتى البهايم فرق بالوصف فاطرها ملاف مفتونة بالصوت مجنونة حتى المفاريد بالمفلاة تدورها في دود عود عليها عضب سنونه لا مر طريب عارينه تذكرها يحطها عرض في صورة تليفونه لو تدفن الفقر ما فكر بتاجرها في خاطري بيت عنها لو توحونه واقطع السالفة وبت دابرها مبطي عن الشعر قلت هجر سلحونه وترهن بش ضيقة بالصبر ساترها